سلام سلام. اليوم la vidéo ديال اليوم من مرجان ماركت المغرب. اليوم غادي نهضروا على gel douche ديال Corine de Farme. هاد الماركة معروفة بالجودة ديالها وبالمكونات الطبيعيه، يعني الا كنتي كتبغي العناية براسك وبشرتك تابعي معايا نشوفوا كل واحد شنو كيميزو. وبلا ما نوصيكم كيف العادة خليو لي like واقتراحاتكم la vidéo الجاية. يلا نبداو. اول منتوج هو هذا اللي خاص بالبشره الحساسه، ما فيهش مواد ضارة، 0% بارابان و 96% من المكونات طبيعيه. الثمن ديالو 47 درهم. زوين بزاف للبنات اللي عندهم بشره حساسة وكيخافوا من شي حاجة اللي تقدر تسبب لهم في حساسيه. وثاني منتوج من نفس la marque ديال زيت جوز الهند، كيرطب وكيغذي البشرة خصوصا اللي عندها جفاف. الثمن ديالو 45 درهم، يعني كيخلي الجلد ديالك رطب وناعم بحال الحرير. اخر منتوج هو هذا ديال مستخلصات الصبار، كيعطي واحد الاحساس ديال الانتعاش وكيشد البشرة، حتى هو داير 45 درهم، يعني غادي يعجب بزاف الناس اللي كيبغيو يحسوا بالانتعاش من بعد الدوش. وكانوا هادو هما les gels douche ديال Corine de Farme اللي لقيت في مرجان. صراحة الجودة والثمن مناسبين بزاف. قولوا لي في التعاليق اين واحد كيعجبكم وشنو مجربين وشنو تنصحوني في الفيديو الجاي نهضر لكم عليه. السلام عليكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي.